السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير وفي افضل الاحوال يا ربي. اليوم فيديو جديد على القناة، غنصايب معكم واحد المملحات سريعة البنات، كتوجد في رمشه عين، ما كتاخذ لناش واحد الوقت اللي بزاف. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وما تنسونيش البنات من لايكاتكم، اشتراكاتكم، تعاليقكم وتفعيلكم الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد. كنشكركم بزاف البنات على ال partage وعلى les لايكات، وندوزو للمقادير ان شاء الله. donc البنات على بركة الله نبداو. عندنا واحد المقيله غنديروا فيها الخضرة، شوية ديال القرعة، شوية ديال البصله وشوية ديال الخيزو. هنا البنات كتشوفوني لابسه ال peignoir، جاني واحد البرد ما نقدرتش نقاوم، قلت ضروري نسخن واحد شوية. صافي البنات كما قلت لكم، غنكتفي انا بهاد الخضرة، ويمكن لكم تضيفوا اي خضرة بغيتو. هاد الحشوه البنات كتجي اقتصادية، ما فيهاش اللحم، ما فيها لا دجاج لا حتى شي حاجة. المهم اللي متوفر عندكم البنات ديروه. هنا البنات غنضيف الزيت البلدية، وكيبقى لكم الاختيار، ما كاينش ضيفوا غير الزيت الرومية. كنبدا نحرك هاد الحشوه هادي كاملة، وكنتسنى حتى كتهبط ليا هذيك الخضيره شوية ونعاودو نتلاقاو. صافي البنات من بعد كنضيفوا الخضرة دي نضيفوا العطريه ديالتنا، شوية ديال الملحة، كنضيف البنات شوية ديال البزار، كنضيف شوية ديال التحميره، ونخلط البنات الكل مزيان. باقا هنا غنزيد العطريه البنات، نخلط بعدا هادشي الاول كامل مزيان حتى كيندمجوا ليا العناصر. من بعد البنات غنضيف واحد شوية ديال سكينجبير، وغنضيف شوية ديال الخرقوم البلدي. يمكن لكم تضيفوا حتى الثومه غبرة، كيبقى لكم الاختيار. انا ما ضفتها ما حتى شي حاجة، اكتفيت بهاد العطريه هادي. صافي البنات غنحرك الكل مزيان حتى كتندمج ليا كما قلت لكم العطريه ديالتنا مع هاد الخضيره هادي. vraiment هاد الحشوه كتجي لذيذة بزاف، اقتصادية، يمكن لكم تستعملوها في اي مملحات، بريوات، لينين، بسطيلات صغارين، زوينة بزاف. وكما قلت لكم هاد الحشوه يمكن لكم تضيفوا ليها اللحم، الدجاج، حتى الحوت حتى هو، كيبقى لكم الاختيار. انا بغيت ندير غير الخضرة اليوم، ما ندير معاه حتى حاجة اخرى. صافي البنات هنا غنضيف هاد الصوص ديال الصوجه، vraiment كيجي زوين مع هاد الخضرة هادي، كيعطيك بحال كتاكلي شي ماكله اسيوية. المهم كنضيفو غير واحد شوية ماشي بزاف، وكنحركوا البنات الكل مزيان. من بعد البنات كنضيف شوية ديال الزعتر، هنا التنسيم كيعطينا واحد المذاق اللي زوين، وكينسم لينا هاد الخضيره هادي. vraiment انا عندي هذا ديال المغرب عمر كله عواد، خصني نبدا نقي فيه. صافي البنات غناخذو هكا ونبدا نحكو هكا بين يديا، وكيبقى لكم نتوما الاختيار، اي زعما اعشاب منسمه بغيتو تضيفو ضيفو. وصافي البنات كاضافه غنضيف الزيتون هنا خضر اللي قطعته قطع اللي صغيرة بزاف، وضفتو لهاد الحشوه هادي ديالتنا على هاد الشكل هكا. صافي البنات غنبدا نخلط الكل مزيان. كما قلت لكم الحشوه اللي سهلة وزوينه، والاهم بانها لذيذة، والاهم بانها اقتصادية، يعني استعملوا نتوما الخضرة اللي عندكم. اخر حاجة غنضيف الشعرية الصينية، هنا اللي فزقتها bien sûr في الماء سخون وسقطرتها مزيان وقطعتها. هنا جاتني قليله، من بعد ان شاء الله نعاود نضيفها. صافي البنات كنحرك الكل مزيان باش هذيك الشعرية الصينية حتى هي زعما تنسم لينا بهذيك العطريه وبالخضره اللي عندنا. كما قلت لكم حشوه اللي سهلة وسريعة وكتجي زوينة. كما قلت لكم البنات، هنا غنزيد الشعرية الصينية حيت كنت ضفت غير واحد شوية وقلت جاتني قليله، ضفت واحد شوية عاوتاني وصافي. البنات، هنا يمكن لكم تزيدوا فرماج حمر، موتزاريلا. انا هنا غنزيد واحد شوية ديال الفرماج عندي باش تعلك ليا هاد الحشوه هادي. وتبارك الله راه كتعطي الخير والبركه. راه انا ما استعملش الخضرة بزاف، غير تقريبا حبه حبه من كل شيء، وعطاتني هاد الخير والبركه. صافي البنات، هنا غنضيف موتزاريلا. هنا déjà كانت عندي في الفريغو، قاصحة البنات بزاف. المهم غنفرتتها هكا بين يديا، ولكن الحشوه باقا سخونه، راه غتذوب ليا هاد الفروماج هذا. وكما قلت لكم هذا كيبقى اختيار، بغيتو تضيفو ضيفو، ما بغيتوش ما تضيفوش. صافي البنات، نخلي الحشوه ديالتي حتى تبرد ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. Donc البنات، غندوزو لهاد السائل هذا ولا المهم هذه اللي غنغمسو فيها الورقة ديال البسطيله. هي لاله الورقة ديال البسطيله، رغيفات بالورقة ديال البسطيله. غنضيف واحد البيضة، واحد نص كاس ديال الزيت، وغنضيف كاس مع مرش ديال الحليب. وصافي البنات، غنخلط الكل مزيان. هذه هي البنات فين غنغمس ديك نغمس يعني فين غنخشيو هذيك الورقة البسطيله ديالتنا، يعني نفزقوها باش ما تجيناش، باش تجينا بحال الرغيفات، تحلفوا عليهم تقولوا راكم عجنتوهم وضربتوا فيهم تماره. صافي البنات، هنا déjà كانت بقات عندي الورقة، علاش فكرت قلت غتبقى تضيع لي في الفريغو وفي الاخر غنشدها وغنرميها، اللهم نستغلها وندير بها هاد الرغيفات هادو اللي ما فيهم لا تماره لا حتى شي حاجة. المهم هاد الكمية راه كفاتني وشاط الخير. صافي البنات، كنحل هكا الورقة ديالتي مزيان. هنا الورقة البنات اللي بقات لي الورقة ديال الشينوا اللي كنستعملها انا دائما في الحشوات ديالي، في البريوات. البنات اللي في المغرب يمكن لكم ديروا غير الورقة ديال البسطيله هكا، تحاولوا تقطعوها مربعات وصافي وتعمروا بها. صافي كناخذوا الورقة ديالتنا على هذا الشكل هكا البنات، وكنغطسوها في هذاك السائل اللي درنا في هذيك البيض والزيت والحليب على هذا الشكل هكا، باش البنات كتجينا فازقه ما كتبقاش كاع ورقة ديال البسطيله. صافي كنسرحوه على هذا الشكل هكا وكنبداو نعمروا البنات، كنديروا الحشوه ديالتنا هكا في الوسط. يمكن لكم هنا البنات تزيدوا الفخوماج، كيبقى لكم الاختيار. انا صافي راه ضفتو في الاول ما غنضيفوش، وكنطويو بحال كنطويو الرغيفات ديالنا العادي على هذا الشكل هكا البنات. شتي قضية سهلة ماهله، ما فيها لا تماره لا حتى شي حاجة، ملدلك معجن ملوي ما ورق. صافي البنات كيجيو على هذا الشكل هكا، ويمكن لكم البنات ديرهم حتى في الفران كيجيو غزالين. انا غنديرهم غير في المقله الثقيلة. صافي غنديرهم هنا في هاد الطاوه هادي ولا البلاطو هذا، ونحاولوا نغطيوهم باش ما ينشفوش لينا. نعاود معكم كنفزكوا هذيك الورقة ديال البسطيله ديالتنا مزيان على هذا الشكل هكا، وصافي كننزلوها ونبداو نحطوا الحشوه ديالتنا في الوسط ديال هاد الورقة، ونبداو نطويو الرغيفات ديالنا كما قلت لكم. ونعاود نقول لكم الحشوه كتبقى اختيارية، حتى بالحشوه ديال الطون كتجي غزاله، بالحشوه ديال الكفتة كيجيو هائلين، ديال الدجاج كيجيو لذاذين. اي حشوه درتوها في هاد الوريقات كيجيو فنينه البنات، والله الا غير جربوهم. صافي البنات غنبقى مكملة على هاد الشكل هكا، وكيجيو زوينين في الشكل ديالهم، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. وصافي البنات، هنا كندوزو نبداو نطيبو فيهم. كنطيبو فيهم البنات بحال المليويات ولا الرغيفات ديالنا العاديين على هذا الشكل هكا في المقله الثقيله. كيجيونا البنات محمرين، كيجيونا هائلين والله البنات، تحلفوا بانكم كتاكلوا رغيفات. المهم البنات، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم وهاد الحشوه حتى هي تعجبكم وتجربوها. وما تنساوناش البنات من ال partage، les likes، الاشتراكات ديالكم والتفاعل ديالكم. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. وكنقول لكم البنات عواشركم مباركة بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو يا ربي، والله يفرجها علينا وعلى الجميع يا ارحم الراحمين. صافي البنات، غنبقى مكملة هكا الطياب ديالهم، نطيبهم نبدا نقلب ونشقلب. دغيا كيوجدوا، ما كياخذوش لنا الوقت بزاف. وكما كتشوفوا كيجيو البنات محمرين زوينين. غير جربوهم البنات والله ما غتندموا عليهم، انا متاكدة ما غتندموش عليهم. وصافي البنات، خليتكم على خير ونتلاقى ان شاء الله في فيديو جديد. سلامه.